بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في القناة التعليمية طبمة عبد الوهاب مع البرنامج الرائع جدا، تقنيات ومهارات أساسية للامتحان الوطني إن أردت الحصول على نقطة ممتازة، ولم لا 20/20. بطبيعة الحال إذا ابتداء بهذه الحصة سنؤقلم هذا البرنامج مع البرنامج الذي يتوافق مع 75% من المقرر الذي أقرته وزارة التربية للامتحان الوطني لهذه السنة. إذا بطبيعة الحال أتمنى من أعماق قلبي أنكم استجبتم مع هذا البرنامج وقمتم بما عليكم، أي بالاجتهاد والبحث الجدي. إذا الآن جاء دور التصحيح بأدق التفاصيل، ومباشرة بعد تصحيح هذه التقنية والمهارة. إذا ستجدون التقنية والمهارة رقم 6، والتي سنخصصها بطبيعة الحال للدرس الجديد، والذي هو في هذه التشكيلة الجديدة للامتحان الوطني المتتاليات. سيكون بعد هذه الحصة إن شاء الله. سيكون رهن إشارتكم في القناة التقنية والمهارة 6 بالنسبة للدرس الجديد المتتاليات العددية. الآن مع تفصيل الحل بأدق التفاصيل للتقنية والمهارة الأخيرة في درس الأعداد العقدية. بسم الله، تفضل يا أستاذ، اكتب لنا. إذا كما وعدنا أصحاب خيار فرنسية، سيكون الشرح دائما سواء في هذا البرنامج أو في البرنامج الموازي الآخر، الاستعداد الجيد للامتحان الوطني والجهوي. بالنسبة للامتحانات التجريبية دائما الشرح سيكون بالعربية والفرنسية. إذا باش يكون لكي تكون المسائل مفهومة ونبسط على كل تلميذ كيفما كان مستواه. إذا كما وعدتكم الشرح سأشرحه بالدارجة. يلا، بالنسبة للسؤال الأول، لنحل المعادلة تي زد تساوي زد. إذا هذه معادلة من الدرجة الأولى، تي زد تساوي زد. إذا تي زد أعطيت لنا من خلال المعطيات. إذا ناقص 2/3 زد زائد 5/3 إي تساوي زد. إذا لأن تي زد هي زد بريم لحق ام بريم صورة ام التي يلحقها زد، وزد بريم حسب المعطيات تساوي ناقص 2/3 زد زائد 5/3 إي، بفضل الكتابة العقدية للتحويل تي. إذا هذا يكافئ معادلة من الدرجة الأولى. إذا نطبق التقنيات التي نعرفها بالنسبة للمعادلات ذات متغير حقيقي إكس. إذا بطبيعة الحال احتفظنا ب5/3 إي وقمنا بتمرير. إذا ناقص 2/3 زد إلى الطرف الأيمن، ثم قمنا بتوحيد المقام فوجدنا 5/3 إي تساوي 5/3 زد، واختزلنا ب5/3 فوجدنا إي زد. لأن بصفة عامة إذا أ زد تساوي أ زد بريم، إذا نختزل بأ فنجد زد تساوي زد بريم. إذا مجموعة الحلول، الحل الوحيد السوي الفرنسية. Résolvons l'équation tz égale à z, bien sûr, dans l'ensemble des nombres complexes C. Tz égale à z équivalent, donc tz c'est quoi? C'est z prime, d'après l'hypothèse, bien sûr, de l'exercice. Donc on remplace tz par moins 2/3 z plus 5/3 i, puisque tz c'est z prime, et z prime c'est moins 2/3 z plus 5/3 i. Donc nous aurons moins 2/3 z plus 5/3 i est égal à z. Donc c'est une équation du premier degré à une seule inconnue, qui est z bien sûr dans C. Donc bien sûr on va on fait passer bien sûr le moins 2/3 z à l'autre côté, et bien sûr nous trouvons donc 5/i est égal à z plus 2/3 z, ce qui est équivalent à 5/i est égal à 5/z, ce qui est équivalent est égal à z. Donc cette solution cette équation a une unique solution qui est i. Donc on passe à la deuxième question. تفضل يا أستاذ.
استنتاج. إذا نريد تحديد إذا النقط الصامدة لهذا التحويل إن وجدت بطبيعة الحال، لكن بما أن إذا طلب منا أن نبين إذا فهي توجد حتما. أما إذا قالوا لنا هل توجد، إذا تما ما تنكونوش عارفين. أما إذا قال لك بين راه بين صافي راه غتكون. ما معنى نقطة صامدة كتذكير؟ نقول أن بصفة عامة نقول أن نقطة M صامدة بتحويل T إذا كانت صورتها بتحويل T هي نفسها. إذا انطلقنا من M نقطة صامدة يكافئ T M تساوي M، والتالي M إذا حسب المعطيات رمزنا لها هي M بريم لحقها Z بريم، إذا تساوي M التي لحقها Z. إذا M بريم ذات اللحق Z بريم تساوي M ذات اللحق Z. وهذه خاصية صغيرة جدا وأساسية رأينا في الأعداد العقدية. نقطة تساوي نقطة، إذا هذا يكافئ لحق هذه النقطة يساوي لحق النقطة الأخرى. إذا لحق النقطة M بريم اللي هو Z بريم يساوي لحق النقطة M. لاحظوا بساطة الرياضيات إن وجدت بطبيعة الحال المعدات أدوات. إذا كان عندكم الأدوات الماط يكون سهل صافي. إذا Z بريم تساوي Z، إذا Z بريم هي تا Z وبطبيعة الحال تساوي Z. وبطبيعة الحال هذه المعادلة هي اللي حلينا قبيله. شفتوا الترابط بين الأسئلة، وديما تنقول لكم تخدموا شي سؤال ما تنساوش، متبقاش بحال الماكينة غير غادي وتدرس وتتحصد بلا لا. شوف خدمت هذا السؤال أنا قلت لكم القاعدة شنو هي. إلا بغيت تكون ممتاز ولا علاش عطاوني هذا، زعما غير بغاو يشوفوني واش نعرف حل المعادلة؟ لا، راه بغاو يعرفوك واش تحل المعادلة، تعرف تحل المعادلة، ولكن في نفس الوقت راه ساسير كيلكو شوز. يعني هاد لا كيسيون عندها واحد الدور، عنده علاقة مع شي سؤال من الأسئلة ديال التمرين. إذا هاد المعادلة مبقاوش دابا بحال دابا لو كان في الامتحان الوطني مثلا غتلقى مجموعة ديال التلاميذ غادي يجي هنا عاود يقول لك اللي هنا حل المعادلة، بدا بيطالي في الخوا عاودو تكرار. والتكرار راه ماشي في صالح التلميذ لأنه مضيع الوقت. داكشي علاش تلقاو عدد هائل كل عام تيقول لك الامتحان مزيان ولكن طويل. لا سي ماشي طويل، راه انت ما عرفتش تخدم، راه حاجه تخدمها وخصك تخدم بها في جهات اخرين، تخدم بها غير بلاصه ومن تمشي لجهه اخرى تولي عاوده تفكر من جديد. وشوفوا دونك الله يخليكم تذكروا هاد القضيه، نخدموا سؤال ونطرحوا واحد السؤال غير في الدين ديالنا غير بيننا وبين راسنا. علاش عطاونا هاد السؤال؟ لان بمجرد تطرح داك السؤال راك تلقى الاجابه ديالو في واحد السؤال اخر. اذا هاد المعادله تنقولوا بفضل السؤال السابق راه عندها الحل وحيد وإي هاي بين قوسين نقول مصحح بفضل السؤال واحد. إذا لتحويل T نقطة صامدة وحيدة غادي نرمز لها أوميغا كما جرت العادة ذات اللحق إي صافي. يلا كاين واحد السؤال بطبيعة الحال بسيط جدا، قالك هل يمكن لتحويل T أن يكون إزاحة؟ لا، لا يمكن لتحويل T أن يكون إزاحة. عندنا جوج الإجابات أنا داير لكم إجابة واحدة ولكن واحدة قلت نقولها لهم بشفوي. واش الإزاحة عندها شي نقطة صامدة؟ إذا ما عندهاش نقطة صامدة وحيدة. اللي عنده نقطة صامدة وحيدة إما التحاكي ولا الدوران. إذا بما أن بطبيعة الحال هاد التحويل عنده نقطة صامدة وحيدة إذا ما يمكنش يكون إزاحة صافي. أنا غندير لكم الطريقة الأخرى ولكن قبل نمشيو بعدا الفرنسية. Qu'est-ce que ça veut dire un point invariant? On dit que M est invariant par la transformation T si et seulement si l'image de M par T c'est lui-même. D'accord? Donc Tm c'est quoi par hypothèse? C'est M'. Donc M' d'affixe Z' est égal M d'affixe Z. Or on a dans le cours une petite propriété qui est très intéressante. Un point M' est égal un point M si et seulement si ils ont même affixe. Donc Z' est égal à Z. Et Z' c'est quoi? C'est Tz. Donc nous retrouvons l'équation précédente, déjà résolue. Donc ceci est équivalent Z égale à I. Donc ceci bien sûr grâce à la question précédente numéro 1. Donc la transformation T admet un unique point, bien sûr invariant oméga, que j'ai bien sûr noté oméga d'affixe I. Donc est-ce que la translation est-ce que cette transformation peut être une translation? Non. Donc voilà la première réponse, puisque la translation n'a pas un unique point invariant, n'a pas de point invariant. On va proposer aussi une deuxième méthode qu'on va voir pour montrer que cette transformation ne peut pas être une translation. Wassalam, Ustad.
دونك فوالا، لا يمكن لتحويل تي هذه الطريقة الثانية أن يكون إزاحة، لأن التمثيل العقدي لإزاحة يكتب على شكل تيكون معروف زد بريم محفوظ عند الدراري زد زائد دبليو. وشوفوا لي هنا مزيان في الكويفيسيون بيان سور ديال زد. شنو هو الكويفيسيون بصفة عامة ديال ليكريتور كومبلكس ديال التمثيل أو التمثيل العقدي والكتابة العقدية ديال الإزاحة؟ هو واحد. إوا حنا بطبيعة الحال شنو عطاونا في نص التمرين؟ عطاونا الكتابة العقدية ديالو ولا التمثيل العقدي. لاحظوا أنا كتبتها لكم أنا بالأحمر. شنو المعامل ديالو؟ ناقص جوج على 3. إذا ما يمكنش، لأنه كان هاد تي أصلا إزاحة، وكان التمثيل العقدي ديالو يكون زد زائد واحد الكومبلكس، ماشي عدد عقدي يخالف واحد مضروب في زد. صافي. إذا هادي لا دوزيام ميثود. دونك أنا جاوبتكم بجوج طرق. في الصحاب الفرنسية on sait que la translation a une écriture complexe de type Z' égale Z plus W, où W c'est l'affixe bien sûr du vecteur de la translation. Or, nous, dans notre exercice, l'écriture complexe ou bien la représentation complexe de la transformation, c'est Z' égale moins 2 tiers Z plus 5 tiers I. Normalement, si T était bien sûr une translation, donc nous devons avoir là le coefficient égal à 1, puisque voilà d'une manière générale l'écriture complexe d'une translation. Or, nous, on a moins 2 tiers. C'est pour cela que je l'ai entouré en rouge. Donc, cette transformation ne peut pas être une translation. D'accord? Donc, on va passer à la question suivante. تفضل أستاذ. نعم، أرخي أستاذ شرحوا. يلا، شكون اللي غادي يكون حاسم؟ حسمنا باللي ماشي إزاحة، إذا هذا التحويل ما غيكون إما تحاكي ولا دوران، ولكن بالضبط بهذا السؤال ألف في السؤال 4 غادي نحسمو واش غيكون تحاكي ولا غادي يكون دوران. كيفاش غادي نحسمو؟ يكفي وعقل هذه راه تقنية ومهارة مهمة جدا. دونك من يعطيو لكم دابا في الامتحان الوطني غيدرجوكم، لا قدر الله ما درجوكمش تكون عندك، ولكن في الكونكور ما غيدرجكش. اذا انتم دابا علاش حنا دايرين هذا البرنامج؟ غتكون ممتاز في الماط. من يحيدوا لك المساعدات غتكون غير مرتبطه بديك المساعدات، زيدوها في راسكم بعدنا ما نديروا بها. انا عندي بطبيعه الحال المسائل ديالي، وهنا تيتطبق المثل اللي تيقول من اتكل على زاد غيره مات جوعا. يعني الا بقيت دائما تتكل على الزاد ديال جارك ولا صاحبك ولا اي واحد، بطبيعه الحال غتموت بالجوع. علاش؟ لان لو وقعت له شي حاجه ولا تقاعس ما جاش ولا الكاسات غادي تموت بالجوع. وهي بطبيعه الحال اللي تلقاو في الحكمه الاخرى: علمني كيف اصطاد ولا تعطيني سمكه كل يوم. مالك اخويا كل مره تعطيني حوت، ونهار اللي تمرض انت ولا تموت ولا نموت انا بالجوع؟ لا اخويا علمني نصيد، نبدا نصيد بوحدي فوق ما ضرني الجوع نمشي ونصيد وناكل. هي هادي. دونك التلميذ اللي غادي يكون اسيسيو وتيميموريزي هاد لي ميثود غيكون ممتاز في الواجهه الاولى بعد الامتحان الوطني، وغيكون في الواجهه الثانيه لي كونكور، والواجهه الثالثه متابعه الدراسه ديالو ان شاء الله. صافي. يعقلوا لي على هادي. الى ما عطاولكمش هادي شنو غندير باش نحسم؟ غادي نكتب زد بريم ناقص دبليو بدلاله زد ناقص دبليو. الى لقيتها تكتب على شكل عدد حقيقي ك في الزد ناقص دبليو راه تحاكي، لان هذه هي الكتابه العقديه دي. ولكن الا لقيت الزد بريم ناقص دبليو تساوي اكسبونونسيال اي الفا، يعني واحد لو نومبر كومبلكس فيه اي في الزد ناقص دبليو، il s'agit d'une rotation. اذا راه بطبيعه الحال دوران. صافي. ايوا هاد التفاصيل دابا. زد بريم ناقص دبليو هي زد بريم، دبليو عندنا سيدي هي لافيكس ديال اوميغا، اذا هي اي. تديرها من تي كالكول ترمبلاسي زد بريم دابري بفضل الكتابه العقديه اللي عطاونا في التمرين، وتتحسب بطبيعه الحال دوك اللي فيهم اي تحسبهم بوحدهم، وتتلاحظ ان عندك هنا دو تير هنا دو تير، غتعمل بناقص جوج على 3، وتتلاحظ تيبقى لك عامل لي زد ناقص اي. وشكون هو هذا زد ناقص اي؟ راه هو زد ناقص دبليو. اذا شنو لقينا هنا؟ لقينا زد بريم ناقص دبليو تساوي ك عدد حقيقي اللي هو موان دو تير زد ناقص دبليو. اذا هذا التحويل هو تحاكي، النسبه ديالو هاد العدد ناقص جوج على 3، وبطبيعه الحال النقطه الصامده ديالو هي اوميغا ذات اللحق اي. صافي. يلا فرنسيه. On a bien sûr
dit d'après la question précédente que la transformation ne peut être une translation, donc il nous reste deux cas distingués, soit que t est une homoticie, soit que t est une rotation. Donc bien sûr, on va définir exactement de quoi il s'agit d'après la question 4 petit a. Donc, quelle est l'astuce? Donc, il suffit bien sûr d'exprimer z' moins w en fonction de z moins w et on va confirmer facilement s'il s'agit d'une rotation ou bien d'une homoticie. Comment? Si par exemple nous trouvons z' moins w est égal k, un nombre réel, fois z moins w, il s'agit d'une homoticie de rapport k et de centre, bien sûr, le point invariant unique oméga d'affixe i. Mais si par exemple nous trouvons z' moins w est égal exponentielle i alpha, alors dans ce cas, donc, il s'agit d'une rotation, bien sûr. Donc le complexe sera écrit exponentielle i alpha, donc sera de centre oméga d'affixe i et d'angle alpha, où ce complexe, bien sûr, sera écrit sous forme exponentielle i alpha. Donc c'est ce qu'on va voir. Donc z' moins w, on remplace z' par sa valeur wci. Z' d'après l'exercice, on le remplace par sa valeur. Et on trouve cette expression. Il suffit de factoriser par moins 2 tiers. Et nous trouvons facilement moins 2 tiers facteur de z moins w. Donc il s'agit bien d'une homoticie puisqu'il est, et c'est z' moins w s'écrit sous la forme. Donc k fois z moins w. D'accord? Voilà. Bien sûr, l'astuce et technique plus importante qu'il faut mémoriser. Attends, تسنى واحد شوية أستاذ الله يخليك كملوا ليهم شرحوا هذا الشيء لأنه مهم جدا. بفضل الكتابة العقدية، إذا هنا لقينا زد بريم ناقص دبليو تساوي ك في زد ناقص دبليو. إذا فهي الكتابة العقدية بصفة عامة لتحاكي. إذا نستنتج أن بطبيعة الحال تحويل تي فهو إذا تحاكي. هذا الشيء اللي غادي نشوفوه هنا. بفضل الكتابة العقدية لتحويل تي لدينا ب بريم تساوي ما كتبناش الاستنتاج هنا، السؤال راه ما نسيناه. دونك لا سويت هنا باء. إذا غادي نقولها بالنسبة للسؤال باء اش غادي تكتبوا لأن نسيت ما كتبتو لكمش هنا. بما أن زد بريم ناقص دبليو يساوي ك عامل لزد ناقص دبليو بحيث ك تساوي ناقص 2 على 3، إذا التحويل تي فهو تحاكي نسبته ك تساوي ناقص 2 على 3 ومركزه النقطة أوميغا ذات الحقيقة. صافي. يلا بالنسبة للفرنسية جي اوبليي ديكريغ بيان سور لا كيسيون بوتي بي كي هي اون ديديكسيون toute simple. Donc puisque z' moins w s'écrit sous la forme k multiplié par z moins w, donc il s'agit d'une homoticie de rapport k qui est égal moins 2 tiers et de centre oméga d'affixe i. D'accord? Donc passons maintenant à la question petit c. Grâce à l'écriture complexe de la transformation t, donc on a b' est égal moins 2 tiers b plus 5 tiers i, donc on remplace b par sa valeur et on déduit facilement b', petit b', donc le point b' d'affixe moins 4 tiers plus i. d'accord. بالنسبة للعربية إذا بفضل الكتابة العقدية إذا b' هذه حنا درتها معكم شحال من مرة سواء من خلال البرنامج أو التمارين السابقة. بالنسبة اللي عاد كيلتحق بنا التلاميذ الجدد إذا ننصحهم يدخلوا للقناة، فهي عبارة عن مكتبة إذا بطبيعة الحال مزدهرة ومجانية فيها جميع المستويات والشعب وجميع أنواع التمارين. إذا لقينا ب' بطبيعة الحال إذا حسب عملية حسابية تساوي ناقص 4 على 3 زائد إي، وبالتالي لحق النقطة ب' تساوي ناقص 4 على 3 زائد إي. واصل يا أستاذ. تفضل أستاذ. إذا الآن نمر إلى التمرين الثاني. on passe à l'exercice numéro 2. يلا هذه مسألة تسنى أستاذ الله يخليك. لا يلا صافي معليش صافي نناقشوا هادشي الله يخليكم. تلام قمارة بين مزدوجتين، قمر راه حرام الله سبحانه وتعالى
ما نجيوش حنا ونبقاو نديروه في الدراسة ديالنا ونغامرو. سيدي راه في الامتحان يعز المرء أو يهان. قراية المصير ديال عام ديال تمارة، إذا خصني ندير كاع لي شونس دو مي كوتي. وشوفوهم، ما تبقاوش تقمروا الله يخليكم، ما تصنطوش الناس اللي تيبداو يرقعوا كيما بغا يكون أستاذ ولا من غير أستاذ. راني تنقولها لك أنا أستاذ تنقولها لك. إذا قرا، خدم الفقرات ديالك مزيان، وما تراهنوش على هاد الفتاوى ديال إبليس. وإلا طاحت شي حاجة غيبقاو فيك الغدايد، بدوك الغدايد راه ممكن المورال ديالك يمشي، غادي ديموراليزا وما تخدمش مزيان واخا تكون ممتاز. ما تقمروش الله يخليكم. ها حنا جبنا لكم هاد بوعو هذا عند بعض التلاميذ، بوعو تيخاف من الخطاط. شنو هو؟ راه والو، سي ريان ديتو. زيدون راه ديجا هضرت عليه راه في القناة وشرحته بالتفصيل وعطيت لكم القواعد، وفي الإعادة كما تيقولوا إفادة. هاني غادي نعاود وغادي نشرح اون ديتاي حتى اللي يلاه دخل معنا بطبيعة الحال إذا يفهم مزيان. الإخطاط هو نتخلصوا بكل بساطة بالأس، راه ديجا شرحته بمختلف الطرق. هاد الأس هو اللي تيخلق لنا مشكل، لأن إلا بغينا نحدو دالة أصلية ديال كوس مكعب إكس تتخلق ليا مشكل. اشنو خصني ندير؟ خصني نحفظ القواعد. عندنا صيغة أولير والقواعد تيتمشاو بهم. ها هما القواعد شفتو اللي تيتمشاو معاه، هاد الجوج وأولير، وحتى دوك أولير تجبدهم معاه من هنا. أولير شنو هما؟ خذ ان تساوي واحد وتجبدها من هنا. أنا التلاميذ تنعلمهم في القسم حتى الذكاء. شفتو هادو فيهم all in one بالإنجليزية، كل شي في وحدة. فهاد انت الا عطيت ان تساوي واحد شنو غادي نلقى؟ اكسبونونسيال اي اكس زائد اكسبونونسيال موان اي اكس تساوي جوج كوس اكس. اذا كوس اكس هي واحد على جوج اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اكس. هذه الصيغه الاولى ديال اولير. الصيغه الثانيه ديال اولير غير هذه الثانيه، نعوض ان بواحد غتعطينا اكسبونونسيال اي اكس موان اكسبونونسيال موان اكس تقال دوزي سين اكس. اذا سين اكس كم تساوي؟ واحد على جوج اي بين قوسين اكسبونونسيال اي اكس ناقص اكسبونونسيال موان اكس. اذا اللي بغى يصرع الاخطاط خصو يشد هاد الجوج، و اولير يشدهم من هنا. بغا يشد اولير بوحدهم ويشد هادو سي با كراف. انا وريت لكم لان شحال ما كانت الميموار خفيفه ما فيهاش الحفاظه تتفونكسيوني مزيان بحال لورديناتور. شحال ما كان مشرجي وعامر تيولي ثقيل. هادشي كامل تعرفوه بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم على الانفورماتيك. داكشي علاش دو طون زون طون تنديرو فورماطاج باش نخفوه ونقصو منو دوك الحوايج انوتيل. داكور. دونك راني قلت لكم كلشي. هانتو دابا عندي الاخطاط ديال الكوس مكعب. شنو غنجيب له؟ الصيغه ديال اولير اللي فيها الكوس، ماشي نحط له ديال الكوس سين، ما عندي ما ندير بالسين، عندي انا كوس. اذا غادي نجيب ليه صيغه اولير اللي فيها الكوس ونجبدها من هنا. اذا شنو هي واحد على جوج او اكس. ها هي شفتو كي كتبتها او اكس زائد او ناقص اكس. ايوا من بعد شنو غندير؟ غنباسي المكعب، باسي المكعب نرفع هذا المكعب نرفع هذا المكعب، وهنا غنخدم متطابقه. ا زائد بي مكعب اللي حافظينها في ار هي ا مكعب زائد 3 ا مربع زائد 3 ا بي مربع زائد بي مكعب. غير داكشي اللي كنا نخدمو في ار تنخدمو به حتى في الكومبلكس. ها هي سهل بسيطه. شوف اللي تخليك خليها انت، ماشي حتى تمشي تما ويبقى فيك الحال ويطيح لك الكومبلكس على جوج ولا ثلاثه وتبدا تعض على شنايفك. جوج ولا ثلاثه شنو غتجيب لنا حتى 17 على 20. راه ديما خصك تخلي واحد جوج ولا ثلاثه على حساب هذاك. بطبيعة الحال كنت ضابط شغلك وبيان اونطريني راك ما تخلي حتى حاجه، ولكن تمشي لك جوج دقه واحده ما كليت ما شربت فيها اخرى شي حاجه خطيره جدا ما نتمناهاش وما نديرهاش وما تنعلمهاش. انا هما التلاميذ اللي قراو عندي في القسم وتيعرفوني تنحارب هاد ظاهره القمار وما تنحملش اللي يشجع التلاميذ على القمار، تكون استاذ ولا من غير استاذ، حيت ماشي من الطبيعه ديال الاستاذ انا يبدا يعلم التلاميذ ديالو هاد المسائل، يعلمهم يحفزهم يشجعهم باش يديروا شي حاجه احسن باش يستافدوا. ماشي يقول لهم لا هادي ما طيح، لا هادي محاش طيح، لا هادي بلا ما تبقاو تصدعوا راسكم، وإلا طاحت اخويا تحمل المسؤوليه ديالك. اذا بالنسبه هنا بطبيعه الحال هاني غادي نخدم المتطابقه. 1/8 خليها على برا ما تبقاش تنشر، داك النشر المجاني هاهي على برا تنسالي. او اكس مكعب زائد 3 او اكس اس 2 في او ناقص اكس عفوا زائد 3 او اكسبونونسيال اي اكس في اكسبونونسيال ناقص اكس مربع زائد او اكسبونونسيال ناقص اكس مكعب. صافي من بعد شنو خاصية القوى، لأن خاصية القوى إذا ولا خاصية الاكسبونونسيال اللي هما كيف كيف. دونك هادي شنو غتعطيك؟ اكسبونونسيال 3 اكس هادي
غتعطيك 3 اكسبونونسيال جوج اكس في اكسبونونسيال ناقص اكس، هادي غتعطيك 3 اكسبونونسيال او اكس في اكسبون ناقص اي جوج اي اكس زائد 3 اكسبونونسيال ناقص اكس. لاحظوا كي درت لكم واحد السهم، هذا سيدي غادي نقرب وحده هذا، علاش؟ باش نوجد راسي نخدم بهاد القواعد وبالضبط القاعده الاولى، وشوفوا وهادو خاصيه القوى نحتفظ بالاساس ونجمع الاسين. هنا عاود نفس الشيء، نحتفظ بالاساس نجمع الاسين. اذا هذا قربته عند خوه، هذا غادي فاش غادي تحتفظوا بالاساس تجمعوا الاسين غتعطيكم 3 اكسبونونسيال اي اكس. هنا غتولي لك 3 اكسبونونسيال ناقص اي اكس، تعمل بثلاثه تعطيك هذه، عاود تخدم هذه القاعده. ايوا صافي، ها هما مشيت لكم غير وحده بوحده، درت انا بلاصه التلميذ اللي كيما قلت لكم تيخلعوا هادشي، عنده بوعو هاد كيما قلت لابيط نوار ديالو. وشوفوا شفتوا الديفو ديال القمر، شفتوا الديفو ديال دوك اللي الناس اللي تيشجعوا على القمر كيما بغاو يكون، اللي تيبقى يقول لهم لا هادي محال ما يعطيوهاش بلا ما تصدعوا راسكم. لا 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 سيدي، راه ماشي ما عمر استاذ يقول الكلام ديالو. ثاني على الشيطان، الاستاذ اللي تيدير هادشي يحيد هادشي بالمره، واخا يكون تأدبي قري عباد الله. انا ندير التلميذ ديالي ندير له بطبيعه الحال الاحتياط. دونك هنا غادي نخدموا بهذه القاعده، شكون هي ان؟ هي 3، وهنا شكون هي ان؟ هي 1. صافي هاني طبقتها، جوج كوس ان اكس، ولكن ان هي 3، وهذه 3 اللي كانت عندي، وهذه لا فورميل جوج كوس اكس. اذا هاني حيدت سيدي، مشى ليا الاس، غبرت والديه بهذه الطريقه القانونيه، والله لقيت 1 على 4 كوس 3. غادي تنزل عليك رحمه الله، غادي تشوف الاطمئنان اللي غينزل عليك. مالك اخويا غادي، لا هادي ما طيحش، لا هادي ما طيحش، لا هادي لا قال لينا لا قالت لنا، ما يقول لك حتى حد. راك سيونتيفيك اصاحبي، قرا وطحن اللي جات طحنها وتمشي هاني مرتاح مع راسك. هادشي اللي تيديروا التلامذ اللي تيجيبوا تري بون نوت 20 سير 20 و 19 في يدمي، تتقولوا كي تيديروا ليها تيمشي ناضي كاش القمر. يلا صافي درناها، اجيو نديرو لكم عاود سينيس مكعب، وما جمعتهم لكم اكسبري في نفس اكزيرسيس. لدينا بفضل دابا باش غادي نخدموا بصيغه اولير اللي فيها الكوس لا السين، لا سي هذه فيها السين، نجيب ليه صيغه اولير اللي فيها السين. كنت حافظها تنزلها، ما كنتش حافظها احفظ لي غير جوج. انا قلت لك واعطي الان تساوي 1 وغتلقاه بوحدك، غتلقاه 1 على جوج اي بين قوسين اكسبونسيال اي اكس ناقص اكسبونسيال ناقص يعني. وزيدوا الاختلاف بيناتهم سهل، اللي فيها الكوس فيها بليس، بين لي دوز اكسبونسيال الاخرى فيها الموان. تو سامبلومون اش غندير؟ باسي الاوكيب، ندوز هذا مكعب وهذا مكعب، ولكن حدا راسك متبقاش تكحلها. عندك اسيدي دو مكعب هي جوج، و اي مكعب راه هي اي مربع في اي، اي مربع هي ناقص 1 هي ناقص اي. دونك هادي غتبقى، ولكن ما تبقاش طالع لك الدم وتبقى تقولي وا كيفاش هذا عدد حقيقي عندي اي. غادي نقارض هاد الاي، ما تخافش، ضروري بين قوسين خص نلقى اي، وهذا مقياس كريتير. اللي ما لقاش اي في الاخطاء ديال سينيس مكعب يعني راه خطأ، لأن خصنا ضروري يغبر داك الاي. إذا غتخدموا المتطابقة. يلا نمشيو بالنسبة للفرنسية. كومون لينياريزي؟ Pour linéariser cos occupe, donc on fait appel bien sûr à la formule d'Euler. Donc voici les outils indispensables pour la linéarisation. Il suffit bien sûr de mémoriser ces deux, parce que à partir de ces deux égalités, bien sûr on peut en déduire les formules d'Euler. Si on donne à n est égal à 1 dans cette première équation, pardon, cette égalité, donc nous trouvons exponentielle x plus exponentielle moins x est égal 2 cos x. Donc cos x est égal 1 demi, entre parenthèses, exponentielle x plus exponentielle moins x. C'est la première formule de l'Euler. Et la deuxième, en donnant aussi à n est égal à 1, donc nous trouvons donc sin x est égal à 1 sur 2i, facteur de exponentielle x moins exponentielle moins x. D'accord? Donc on a la linéarisation de cosinus au cube, donc on fait appel à la formule de l'Euler, bien sûr, qui est en fonction de cos. Donc cos x est égal à 1 demi exponentielle x plus exponentielle moins x. Donc on passe au cube, donc nous aurons 1 demi au cube, exponentielle x plus exponentielle moins x, le tout au cube, en utilisant l'identité remarquable z0 plus z1 au cube. Et bien sûr, en utilisant cette identité et en utilisant les propriétés de l'exponentielle ou bien de la puissance, et bien sûr, on rassemble les exponentielles qui ont cette forme
exponentielle inx plus exponentielle moins inx, comme c'est le cas, puisque j'ai cette forme avec n est égal à 3. Ici, bien sûr, lorsque vous appliquez, donc vous trouvez 3 exponentielle ix plus 3 exponentielle moins x. En factorisant par 3, vous trouvez aussi donc cette forme qui est semblable à cette forme de la première égalité avec n est égal à 1. Et donc vous appliquez facilement donc cette première égalité et vous trouvez 2 cos 3x plus 3 2 cos x. Vous simplifiez par 2, vous trouvez le résultat final. Donc idem pour sinus au cube, mais cette fois-ci on fait appel à la formule de l'air contenant le sinus. D'accord? Donc la linéarisation est tellement facile, il suffit de mémoriser ces deux qui contiennent bien sûr les deux formules de l'air. Donc on va continuer. تفضل يا أستاذ. وغادي تشوفوا دابا الدور ديال الإخطاط. إذا نفس الطريقة سنتبعها بطبيعة الحال. إذا كما سنرى، إذا غادي نخليو الأستاذ يكتب لنا. إذا نفس الشيء، إذا باستعمال المتطابقة فقط قبيلة استعملنا المتطابقة زد زيرو زد صفر زائد زد واحد مكعب، وهنا غادي نخدمو بزد واحد ناقص زد صفر مكعب. إذا سنتابع. زيد أستاذ. فوتوكوبي ديال الطريقة ديال قبيلة. نعم. إذا باستعمال المتطابقة نفس الشيء، خاصية القوى بطبيعة الحال. إذا جمعنا كما باش نخدمو دابا بالقاعدة الثانية. إذا غتكون عندنا ناقص، لاحظوا إكسبونونسيال 3 إكس ناقص. إذا هنا عفوا هنا راه ماشي زائد، هنا راه ناقصة. إذا أنا غنصلحها لكم. هنا ماشي زائد لأن متطابقة ملي تكون عندي زد واحد ناقص زد صفر تنبدا بزائد ناقص زائد. ما عمر تلقاو في المتطابقة زد واحد ناقص زد صفر مكعب وتلقاو نفس الإشارة متتابعتين. عندي تنبدا بليس موان دابا موان هادي صحوها موان. داكشي علاش غادي نجمع هادو. هاهي شتو راه غير هنا خليتها بليس، أما هنا راني دايرها هاهي شتوها. إذا موان، وهنا بطبيعة الحال غادي نخدمو بهاد القاعدة، القاعدة الثانية. إذا جوج إي سينيس 3 إكس، هنا عاودة من بعد ما عملنا بناقص 3 هنا عندنا إن تساوي واحد، إذا هي ناقص 3 جوج إي. إذا بطبيعة الحال سينيس إكس صافي. إذا إن تساوي واحد هنا، وهكذا غادي نحصلو بكل بساطة عفوا على إخطاط بطبيعة الحال سينيس مكعب إكس. Donc la même chose, donc on utilise l'identité remarquable Z1 moins Z0 au cube. Donc en utilisant cette identité, donc on trouve la même chose. Attention, il y a un plus, donc c'est moins, je l'ai corrigé. Et la même, bien sûr, la même idée que la question précédente. Donc on rassemble bien sûr les nombres qui ont la forme, cette forme, la deuxième. Donc en utilisant cette deuxième règle, on trouve facilement t égale moins un quart facteur de sinus 3x moins 3 sin x. Donc voilà la linéarisation finale du nombre sin au cube x. Donc maintenant l'application, donc on va passer à l'application. Donc غادي ندوزو للتطبيق. بطبيعة الحال لو كان خلينا التكامل ديال س مكعب صعيب جدا باش نلقاو الدالة الأصلية. عوضنا س مكعب النتيجة ديال الإخطاط اللي لقينا، وهذه عندكم بطبيعة الحال في الجدول ديال الدوال الأصلية للدوال الاعتيادية، ونذكركم بها شفويا. الدوال الأصلية ديال س أ إكس زائد ب هي موان أتونسيون موان زان سير أ كوس أ إكس بلس ب. هذا طبقناه بالنسبة لهذه، وبالنسبة للدالة سينيس إكس إذا هي موان كوس إكس مضروبة في موان 3 هي بليس، وديرها بتي كالكول. دابا هذا شغل الكالكيلاتريس بطبيعة الحال. الأغلبية عندكم مشكل ديال الحساب، ولكن لحسن الحظ تخليكم كالكيلاتريس. دونك تعطينا لو ريزلتا فينال صافي. يلا ندوزو بطبيعة الحال نمشيو لو ريزلتا فينال. تفضل يا أستاذ. نعم
دونك فوالا لو ريزلتا فينال بطبيعة الحال. إذا غادي نشرحو بالعربية والفرنسية. إذا القيمة العددية غتعطينا إي تاكال 5/24. دونك لا فالور نيميريك فينال دو لانتégral إي تاكال 5 sur 24. En ce qui concerne l'intégrale J, la même chose, il est très difficile de déterminer directement une primitive de cos au cube. C'est pour cela, bien sûr, on va utiliser la question précédente, remplacer cos au cube par la valeur trouvée, donc 1 tiers sin 3x plus 3 sin x. Et bien sûr, en effectuant un calcul, nous trouvons facilement J égale à 2 tiers. دونك صعيب جدا باش نلقاو بطبيعة الحال دالة أصلية للدالة كوس مكعب. لهذا نلجأ إلى السؤال السابق ونعوض كوس مكعب بما وجدناه في الإخطاط. وبطبيعة الحال إذا سينيس أ إكس بريميتيف ديال كوس أ إكس جيز بي هي 1 على أ سين أ إكس زائد بي. إذا ثم قمنا بالتعويض فوجدنا جي تساوي 2 على 3. إذا بهذا بطبيعة الحال نكون قد أنهينا هذه الطريقة بطبيعة الحال لاسيس والتقنية والمهارة اللي هي مهمة جدا. إذا أتمنى من أعماق قلبي أنكم تكونوا قد استفدتم من هذه التقنية. إذا موعدنا مع التقنية رقم 1 في الدرس الجديد، والذي سيكون درس مهم وأساسي في النظام الجديد لهذه العام الامتحان الوطني. إذا كونوا في الموعد بطبيعة الحال، ولا تنسوا ما قلناه. حاولوا تميموريزيو هادشي وشوفهم، ودائما كالعادة إذا ممكن اليوم بالليل ولا غدا إن شاء الله تكون عندكم التقنية والمهارة رقم 1 في درس المتتاليات، والحاضر كما العادة يبلغ الغايب. إذا حاولوا تبارطاجيو هذا الشيء لتعم الفائدة بطبيعة الحال. صافي، والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. إذا لا تحرمونا من صالح دعوتكم لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمن علمنا ولجميع المسلمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، الحفاظ على الصلاة والتوبة إلى الله سبحانه وتعالى، وكثرة الدعاء في هذه الأيام المباركة. الدعاء مستجاب إن شاء الله، وبها ليلة بطبيعة الحال مخفية. إذا لمن أراد أن يأخذ أجرها تقريبا أجر 84 عام خصو يجتهد في كامل بلا ما يبدا يقمر عاودة لا وهذه 27 تالي. إذا الرسول صلى الله عليه وسلم لمح لها في الليالي الفرضية، ولكن ممكن حنا يكون عندنا فرض وعند الآخرين زوجي. إذا باش ما نبقاوش نقمروا ونطيحوا فيها قد الاجتهاد. شفتوا علاش القمر خايب؟ متبقاش تنيش عليها وتبقى في الأيام الآخرين تبقى ناعس. إذا نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.